هاي البنات، واش حوالكم؟ جيسبر كو فوزالي بيان. انا ميمي ترند. واش راكم دايرين مع السخانه؟ بون انا حكمه غير لاكوتي هذه كما راكم تشوفوا فيها تاع الصالون باسكو راهي سخانه مليار برا. حبيت نحكي لكم واحد الحكايه صغيره برك من فضلكم يا البنات، بنات والولاد. تفاعلكم قدر المستطاع، بارطاجيو لو ماكسيموم قناتي يطلع لها المشاهدات اكثر واكثر، باسكو راهي حاليا عيانه، لازم لي مشاهدات اكثر واكثر، وهذا بطلب عليا اليوتيوب. لذلك ما تنساوش تفاعلكم هكا باش نستمر معاكم. نحبكم حبا جما في الله، تهلاو في رواحكم، والله المستعان في هذه الايامات. باي باي.